عليكم، مرحبا بكم في بريكولاج دي كاردون. غنشوفوا هذا النهار كاردا اللي ضايعه، الترطيب ديالها هو هذا. نشوفوا كيفاش غادي نقادوها، تابعوا معي المراحل. كاردا مقروضه غادي نبدلوها ان شاء الله. غادي نوريكم الحاله ديالها كي ولات. جيبوا بانس بونت باش نحلوا هاد الكولي اللي كاين هنا. كاردا ملي كتضيع كتولي بحال هكا. لهذا من لابد ما تكون الصيانه ديالها بلا كريس. هذه هي الشبكه اللي كتكون لداخل كطردل نيبلي، لا كريس والو ما كاينش. نحيدو الكولي الثاني. الماتريال اللي كيكون لداخل هو هذا. هادشي من لابد ما يتنقى. كما كتشوفوا